الكأس لا يمتلئ من نقطة، والإنسان لا يغضب من كلمة. القصة قصة تراكمات. نصغر 20 عاما بكل كلمة طيبة تقال لنا، ونكبر 1000 عام ونحمل داخلنا ثقل السنين مع كل كلمة موجعة. مخطئ من يظن أن الكلام يقال ويسمع عبثا، إنما تصنعنا حقا هي الأحاديث الجميلة، الكلمة الطيبة، اللطف والمودة، والاعتراف بالجميل والمجاملات المفاجئة. إن الإنسان كائن هش، كلمة طيبة قادرة أن ترفعه عاليا، وكلمة جارحة قادرة على طرحه أرضا. هداف الدرجة.